بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب المرحلة الثانية قسم تقنيات المختبرات الطبية، مادة الفيزيولوجي البراكتيكال. اليوم عندنا موضوع التايبز اوف تيوبس، راح ناخذ التيوبات انواعها، بس راح نتعمق شوية بالانواع مال التيوبات، وراح نعرف كل تيوب اللون مالته شلون يصير والكفر مالته وشنو المواد الموجودة بيه والمواد الحافظة الموجودة بداخل كل تيوب نقدر نستخدمه أو نقدر نشتغل عليه بالمختبر. Types of tubes, specimen requirements, containers. Laboratory test results are dependent on the quality of the specimen submitted. احنا مالتنا النتيجة مال السبيسيمن اللي تجيني من المختبر شلون تعتمد على صحة هاي النتيجة من الريزلت او السبيسيمن العفو جايتني المستلم هاني من البيشنت. اذا السبيسيمن مالتي زينه مشتغل عليها صح، الشغل مالتي بدون اخطاء، راح تطلع لي اكيد النتيجه بدون ايرورز واقدر اسلمها بصوره صحيحه للبيشنت. If there are any doubt or question regarding the type of specimen that should be collected, it is imperative that the laboratory is called to clarify the order and the specimen requirements. وإذا كانت هناك أي مثلا مشكلة أو سؤال بطريقة سحب العينة، شلون انسحبت العينة، إذا اكو أخطاء بالعينة رأسا أستدعي المختبر وأسألهم على هاي الأمور، وأسأل شلون انسحبت العينة وشلون تم الإجراء مال سحب العينة وإلى آخره. Most laboratory tests are performed on serum, anticoagulated plasma or whole blood. أكثر العينات الموجودة بالمختبر أنا أشتغل على السيرم مالتها، وإحنا ذكرنا شنو السيرم، وأشتغل على المواد المضادة لتخثر البلازما أو الدم بشكل عام. Please see the individual test direction listing for specific requirements. هسه نجي على البلازما draw a sufficient amount of blood with the indicated anticoagulant to yield the necessary plasma volume. أسحب كمية كافية من الدم الحد المؤشر مالتي للمادة المضادة للتخثر، على مود أشوف إيش قد وصل من أفرغ بالسنترفيوج إيش قد يعطيني للبلازما. يعني أنا من أسحب الحد مثلا حد يعني معين موجود بالتيوب. Gently mix the blood collection tube by inverting 8 to 10 times immediately after collection. ورأسا أسوي ميكس للدم بعد ما جمعته عن طريق مزجه، يعني أقلبه بالمقلوبي شلون للخلف أو للأمام أو للوراء. هي طريقة المزج تصير من 8 إلى 10 مرات أسوي له ميكس. بعد السحب the majority of samples require separation of plasma from cells within 2 hours of collection. أكثر العينات تتطلب، الأغلبية العينات تتطلب فصل الخلايا من البلازما خلال أول ساعتين من السحب. لكن بالرغم من there are few tests that require separation within 15 to 30 minutes. لكن هناك اكو تحاليل تتطلب فصل مو خلال قلنا ساعتين، خلال 15 إلى 30 دقيقة تقريبا. However, please refer to our laboratory test dictionary for additional information. All specimens must be delivered to the laboratory within 4 hours of collection. ولازم هناك يكون إشارة أو اتصال بين المختبر اللي احنا راح نشتغل أو راح نروح نحلل يمه، ولازم تكون تسليم السامبلز مالتنا خلال تقريبا 4 ساعات. أنا من ساحب العينة ومكمل لازم أني خلال 4 ساعات مسلم السامبل مالتي. تمام، هاي بالنسبة للبلازما. بالنسبة للسيرم draw a sufficient amount of blood to yield the necessary serum volume. أسحب كمية كافية من الدم على مود أخلي توصلني كمية كافية من السيرم. invert tube 5 إلى 10 مرات to activate clotting، وأسوي ميكس قلنا للتيوب 5 إلى 10 مرات على مود أفعل التخثر أو التجلط. allow blood to clot at room temperature for 30 minutes. note avoid hemolysis. وأخلي الدم يتكلوت قلنا بدرجة حرارة الغرفة تقريبا 30 دقيقة على مود أتجنب التحلل. هاي بالنسبة للسيرم. هاي إذا نحكي بالجلطيوب. الwhole blood draw a sufficient amount of
blood with the indicated anticoagulant, gently mix the blood collection tube by inverting 8 to 10 times immediately after collection. ومن نسحب دم همينة أسوي له ميكس تقريبا 8 إلى 10 مرات بكل يعني gently على كيف ورا ما أسحب دم. Note: tubes intended for whole blood analysis are not to be centrifuged and separated. والتيوبات الموجودة اللي أسحب بيها الدم كبشكل عام بس دم أريدها ما أقدر لا أستخدمها بالسنترفيوج ولا أقدر أفصلها. هاي ملاحظة على التيوبات اللي هستخدم بيها فقط أو أخلي بيها فقط دم. All patient specimens must be placed in biohazard bags for transport to the laboratory. وأنا لازم من أستخدم أو أريد أشتغل على البيشنت السامبلز مالتهم أخليها باجز مال مضادة للخطر بايوهازارد لي على مود أنقلها من مختبر لمختبر على مود أتجنب انكسار مثلا اليوتيوب أو يصير فد خلل أو مشاكل باليوتيوبات هاي وضيع السامبلات. هذه الأمور كلنا أقدر أتغاضى عنها. أول تيوب عندنا الجولد توب سيرم سيبريتر تيوب اللي هو SST اللي هو مالته التوب يصير جولد الأصفر مثل ما نلاحظ هنا بالشكل قدامنا هيك يصير شكل الجولد تيوب. This tube contains a clot activator and serum gel separator. هذا التيوب يحتوي على كلوت اكتيفيتر يعني مفعل لعملية الكلوت التخثر وسيرم جل سيبريتر وجل يفصل السيرم يفصل الخلايا عن الدم. used for various chemistry استخدامات مادة للكيمياء متعددة اختبارات الكيمياء اختبارات السيرولوجي and immunology اختبارات المناعية. if the specimen requirement for a test is red top tube do not use gold top SST tubes. إذا عندي مادتي العينة ورايدين من عندي تحليل مثلا هذا التحليل يتطلب أن يخلي الدم بالرد توب تيوب مثلا أفرض EDTA تيوب ما يصير أجي أخليه بالجل تيوب راسل لأن هذاك بمادة مضادة للتخثر هذا بجل يفصل السيرم اللي هو جل سيبريتر وبمادة كلوت اكتيفيتر مفعلة للتخثر فما يصير أخلي المادة أو السامبل الموجودة بالرد توب تيوب أخليها بالجل تيوب. Note: invert the tube to activate the clotting. Let stand for وخليها من 20 إلى 30 دقيقة قبل لا أسنتره إلى ومن أسنتره 10 دقائق. If frozen serum is required pour of serum into plastic vial and freeze. مثل القارورة صبها بيها وأخليه أجمده. Do not freeze vacuitainer tubes. ما أقدر أجمد التيوبات الفاكيوتينرز. نجي على الريد توب تيوب عندنا نوعين البلاستيك والجلاس. هذا البلاستيك وهذا الجلاس. الريد توب تيوب بلاستيك. This tube is a plastic vacuitainer containing a clot activator. يحتوي على مفعل للتخثر but no anticoagulant بس مو مواد مضادة للتخثر preservatives or separator material أو أي مادة فاصلة مجرد يحتوي على clot activator بس ما يحتوي على هذين المواد. It is used for collection of serum for selected laboratory tests as indicated. If the specimen requirement for test is red top tube do not use gold top SST اللي هاي trademark مالت العلامة التجارية تيوب as the gel separator may interfere with the analysis. وإذا احنا طالبين من عندنا تحليل بالريد توب تيوب اللي هو هذا مالتي ما أقدر أخلي سامبل أشيله وأخليه بالجل تيوب اللي هو الجولد تيوب مجرد بس خليته راح يتفاعل الجل مالتي سيبريتر يتفاعل ويا التحليل وراح يخرب لي السبيسمن هاي وبالتالي راح أنا أقدر أشتغله بس يعطيني نتائج غلط. الريد توب تيوب glass. This tube is a plain glass vacuitainer R trademark مالته العلامة التجارية containing no clot activators ما يحتوي على أي مواد مضادة للتخثر
أو مواد مفعلة للتخثر preservatives مواد حافظة or separator material مواد فاصلة أو مواد تساعد على فصل السامبل. These tubes can be used for blood bank tests. وهذه الاستخدامات مال هذا التيوب كلش مهمة وتفيد المصارف اختبارات مصارف الدم. التست اللي نشتغلها بمصارف الدم يستخدمون الريد توب تيوبس لأن ما بيها أي مواد حافظة أي مواد مفعلة مضادة للتخثر، مجرد تيوبات فارغة بلين تيوبس. تمام، هاي الريد تيوبس. نجي على البينك توب تيوب اللي هي EDTA. This tube contains EDTA as an anticoagulant. هذا التيوب يحتوي على EDTA كمادة مضادة للتخثر. These tubes are performed for blood bank test. وأيضا هاي التيوبات أقدر أستخدمها لاختبارات مصرف الدم. Note: after the tube has been filled with blood, immediately invert the tube 8 to 10 times to mix to ensure adequate anticoagulation of the specimen. وبعد ما يكون هناك دم بالمالتي التيوب مجرد أسوي له شيكينج 8 إلى 10 مرات تقريبا على مود يتفاعل المادة المضادة للتخثر والدم الموجود بهذا التيوب. على كيف 8 إلى 10 مرات ميكس بسيط على مود تتم عملية التفاعل. لايت جرين توب تيوب اللي هو يحتوي على مادة الليثيوم هيبارين. مثل ما نلاحظ قدامنا هذا الشيب هذا يكون شكل اللايت green top tube. This tube contains lithium heparin and gel separator. هذا يحتوي على الليثيوم هيبارين والجل اللي هو فاصل مادة فاصلة للسامبل. Used for the collection of heparinized plasma for routine chemistry tests. أكو اختبارات روتينية بالمختبر مالتنا أقدر أستخدم لها اللايت green top tubes. Note: after the tube has been filled with blood, immediately invert the tube 8 to 10 times to mix and ensure adequate anticoagulation of the specimen added. يعني معناته ورا ما خليت أنا دم موجود بالتيوب رأسا أسوي له ميكس همينة من 8 إلى 10 مرات تقريبا. صار كم بالتيوب لازم أسوي له ميكس لأن كل ضروري عم يتفاعل ويا الانتيكوagulation of the specimen. هذا بما يتعلق باللايت جرين توب اللي يحتوي على مادة الليثيوم هيبارين. راح نجي على الدارك جرين توب تيوب اللي هو الشيب مالته يشبه اللايت جرين توب تيوب. دارك جرين توب تيوب اللي هو يحتوي على صوديوم هيبارين. This tube contains sodium heparin used for the collection of heparinized plasma or whole blood for special tests. أقدر أستخدمه للهيبارينايزد بلازما أو whole blood for special test لاختبارات خاصة. أقدر مثلا أريد أشوف الدم مالتي بس أكو اختبارات معينة مو كل الاختبارات أقدر أشتغل عليها بالدارك جرين توب تيوب. Note: after the tube has been filled with blood ورا ما التيوب امتلأ بالدم immediately invert the tube 8 to 10 times to mix and ensure adequate anticoagulation of the specimen. وهم يعني أسوي له ميكس من 8 إلى 10 مرات تقريبا عم أتأكد من الكمية الكافية من الانتيكوagulation بالداخل السبيسمن الموجودة بداخل هذا الدارك جرين تيوب اللي هو مثل ما ذكرنا يحتوي على مادة الصوديوم هيبارين ويكون شكله قريب لشكل الجرين توب تيوبس اللي تحتوي على الليثيوم هيبارين. هسه نجي على الجراي توب تيوبز اللي هي بوتاسيوم اوكزاليت وتحتوي على صوديوم فلورايد. هذا يكون شكله هنا مثل ما نلاحظ اللي هو توب مالته يكون رصاصي. This tube contains potassium oxalate as an anticoagulant. يحتوي على اوكزاليت البوتاسيوم كمادة مضادة للتخثر and sodium fluoride as a preservative. والصوديوم فلورايد تلعب دور كمادة حافظة. إذا البوتاسيوم اوكزاليت تلعب دور كمادة مضادة للتخثر والصوديوم فلوريد الصوديوم يلعب دور كمادة محافظة. Used to preserve glucose in whole blood and for some special chemistry tests. ويستخدم على مود يحافظ على مستوى السكر الموجود بالدم وبعض الاختبارات الكيميائية الخاصة الموجودة بالمختبر. هذا بما يتعلق بالجراي
a top tube. Note, after the tube has been filled with blood, immediately invert the tube 8 to 10 times to mix and ensure adequate anticoagulation of the specimen. وأيضا همينة من ورا ما يمتلئ التيوب مالتي واشوفه وصل مستوى معين بالدم، مجرد اوقف عمليه انا الضغط بالسرنجه، من دا اضغط بالسرنجه على التيوب اوقفها واشوف ايش قد انا معيني ميزاني، اشوف ايش قد وصل، اقتنعت بهذه الكميه، هذا هو اوقف، اسوي له ميكس 8 ل 10 مرات واتركه. هسه راح نجي على اللافندر توب تيوب اللي هو EDTA. This tube contains EDTA as an anticoagulant كمادة مضادة للتخثر used for most hematological procedures، ويستخدم لأكثر عمليات أو إجراءات أمراض الدم. These tubes are performed for molecular tests. هذني التيوبات أستخدمهن للتست الموليكولار. Note إن الاختبارات الجزيئية. After the tube has been filled with blood, immediately invert the tube. وهمينا أيضا من الدم، التيوب يمتلئ بالدم، أيضا أسوي له ميكس 8 إلى 10 مرات تقريبا، عم تكون عملية الأنتي coagulation of specimen. To avoid RBC shrinkage due to excess EDTA، على مود أتجنب تقلص أو يصير ذاكو ضعف بالRBC، أو يصير به تقلص لأنه أكو هواية EDTA with resulting in change in HCT and RBC indicate values and possible dilution effects. The tubes should be filled with proper amount of blood for the size of tube used. على مود أتجنب كل هاي الأمور، وعلى مود أتجنب إنه يعطيني قراءات خطأ إذا مثلا دا استخدم CBC الجهاز اللي automated، أو دا استخدم وياه عوامل للتخفف، مثلا اكو الاطفال لازم استخدم لهم ديلوشن فاكتور، ما اقدر مثلا لان الطفل اذا ما قدرت اسحب له من الفين اسحب له بالكابيلار تيوب، والكابيلار تيوب اذا اريد CBC لازم اغير بالسيتنجز مال الجهاز مال CBC، اقول له مو فينوس، اغيره اسوي ديليونت، والديليونت يحتاج الى انه اجيب بلين تيوب او جلاس تيوب واخليها بيه وينزل لي الجهاز ماده من عنده مخففه، اضيف انا مجرد بالكابيلر تيوب اضيفها بهاي الماده ويسحبها ويقراها. فهذني الاجراءات دا اسويهن انا يمكن يكونن بيهن غلط، فعلى مود اتجنب هذا الغلط لازم اشوف كميه الدم اللي قد انا ضفتها بالتيوب وش قد استخدمها. هاي الكميه كل اللي يخص الشغل مالتي موجود بيها، كل الاخطاء اللي راح تطلع موجوده بيها، فانا لازم بكل دقه اختار الكميه مال الدم اللي راح اخليها بالتيوب. Tubes with various draw volumes are available اللي هن أحجامهم من 2.0 مل إلى 3 لحد 0.75 مايكرو فيلز. To ensure proper ratio of EDTA to blood, it is recommended that the tubes contain no less than 1/2 of the stated volume. وتكون على مود أتأكد من إنه نسبة ال EDTA الموجودة بالدم انه هو المعتمد عليه، او يعني ينصحون به اكثر شيء انه لازم يكون تقريبا 1/2 اللي هو نص الحجم مال هذني الاحجام الموجوده فوق، او تقريبا نص التيوب. ننتقل هنا عندنا الرويال بلو توب تيوب اللي هو البلو، اللون الازرق الملكي. There are two types of royal blue top mono جكت اللي هو هاي العلامة الآر مالته التجارية tubes، one with the anticoagulant EDTA and the other plain، اللي هو واحد يحتوي على مادة مضادة للتخثر والثاني ما يحتوي على مادة مضادة للتخثر. These are used for the collection of whole blood or serum for trace elements analysis. أنا هذين نستخدمهن اثنيناتهن على مود أدي عناصر elements معينة أقدر أتبعها أو أريد أحللها، أنا أستخدم هذا التيوب اللي يحتوي على قلنا نوعين، اللي مادة بها EDTA ومادة ما بها. Refer to the individual metals المعادن الموجودة بالجسم. Test listing to determine the tube type necessary. Yellow top tube اللي هو ACD. This tube contains ACD which is used for the collection of whole blood for special test. ويستخدم ل special test. Note, after the tube has been filled with the blood, immediately invert the tube 8 to 10 times to mix to ensure
and ensure adequate anticoagulation of the specimen. وأيضا من خليته أنا كمية كافية للدم أشوف إيش قد وصل وأسوي له ميكس تقريبا 8 إلى 10 مرات. والبير وايت توب تيوب بلازما preparation تيوب اللي هو BBT اللي هو اللؤلؤي يكون شكله. This tube contains EDTA and special polyester materials used for the collection of plasma for molecular PCR test. إذن هذا التيوب استخدمه للاختبارات الجزيئية الموجودة بالبي سي آر. همينة أيضا أسوي له ميكس من ورا ما أخلي كمية كافية من الدم أسوي له ميكس تقريبا من 8 إلى 10 مرات. هاي كل المحاضرتنا لهذا الأسبوع إن شاء الله اللي هي تتعلق بأنواع التيوبات بشكل عام الموجودة بالمختبر. شكرا لحسن الاستماع طلاب، نشوفكم بالأسبوع المقبل إن شاء الله، مع السلامة.